الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم
الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وهو العلي العظيم ذو الجلال والكمال سبحان سبحان الكريم دائما الحمد لله رب العالمين تعالى شانه الله أكبر كبيرا واحدا قدير
ودوام العافية، وارزقنا حسن الخاتمة. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا، ويقينا صادقا، وقلبا خاشعا، ولسانا ذاكرا، وتوبة قبل الموت، وراحة عند الموت، ومغفرة ورحمة بعد الموت. يا قاضي الحاجات، يا مجيب الدعوات، يا مولى يا كريم، يا أرحم الراحمين. İlahi, secdelerimizi, rükularımızı dergâh-ı izzetinde makbul eyle. Miraç şuuruyla namaz kılmayı bizlere de nasip eyle. Bu secdelerin, bu rükuların yazıldığı amel defterimizi mahşer gününde pırıl pırıl parlayan amellerle dolu eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, göz açıp kapayıncaya kadar da bizi olsa nefsimizle baş başa bırakma. Seni zikretmekte, sana şükretmekte, sana güzel kulluk eylemekte bizlere yardım eyle ya Rabbi. İdrak ettiğimiz şu mübarek gecenin hürmetine, bu gecenin sabahında dünyamızı şereflendiren Resul-i Kibriya aleyhi ekmelü't tehaya Efendimizin hatırına yaptığımız ve yapacağımız duaları makbul eyle ya Rabbi. Amin. Amin. Bihakki Habibike ve Rasulike Muhammedin nusalli ve nusellim aleyhi ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Velhamdülillahi Rabbil alemin. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الله عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو. الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى.
يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم. وبلغنا رسوله النبي الكريم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد بعدد قطرات الأمطار وبأمواج البحار وبأوراق الأشجار على سيدنا محمد النبي المختار سيد الكونين رسول الثقلين إمام الحرمين جد الحسن والحسين أبي القاسم وأبي الزهراء محمد المصطفى المجتبى خير الورى نور الهدى شمس الضحى وعلى آله وصحبه أجمعين. آمين يا رب العالمين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.